حلقة جديدة من الماندي توك. النهاردة هناخدكم في رحلة بيولوجية هنتكلم فيها عن التغيرات البيئية وتأثيرها على الإنسان. معانا ميس بسمة. Welcome to the Monday Talk. كلنا سمعنا عن حرائق الغابات اللي بتحصل كل سنة في منطقة محددة، ودي أحد الكوارث الطبيعية اللي حدوثها بيؤدي لتغييرات جذرية في البيئة المحيطة بالكائنات في المكان اللي بتحصل فيه. طبعاً الدول والحكومات بتنفق أموال باهظة للحد ولمكافحة حرائق الغابات على الطائرات والمعدات وغيرها. في ولاية كاليفورنيا في الولايات المتحدة تم التعاقد مع مهندس معماري علشان يعمل خطة لحماية البيوت القريبة من أحد الغابات اللي بتتعرض دايماً لحرائق الغابات. وكانت مفاجأة عظيمة قابلت هذا المهندس، إنه لقى إن البيوت بتتعرض للحرائق بشكل مختلف، وإن في قابلية للحريق بتختلف من بيت لآخر، وإن من أهم العوامل اللي ممكن تأثر على انتشار الحرائق بين البيوت هي وجود الأسطح النباتية، يعني وجود مجموعة نباتات على الأرض محيطة بالمنزل أو فوق السطح بتاع المنزل. وبناء عليه قدم مجموعة من الإجراءات والاقتراحات اللي ممكن إنها تتخذ بواسطة الأفراد علشان يقدروا إن هم يحولوا بيوتهم لمنازل مقاومة للحرائق. من أبسط الإجراءات دي هي زراعة ما حول المنزل وزراعة سطح المنزل بالنباتات اللي هتوفر شيء من الرطوبة يقلل ويحد من انتشار الحرائق ما بين البيوت وبعضها. وكمان في دراسات أثبتت إن قمع وإخماد الحرائق بيؤدي لاحتباس طاقة حرارية تتسبب في حرائق أكثر شدة لسنوات متتالية في نفس المكان، وده هيؤدي إن الحكومات تنفق أموال أكبر لأعمال مكافحة ومواجهة الحرائق اللي هتكون أكبر من المعتاد، زي ما حصل في حرائق أستراليا اللي حصلت في يناير الماضي وأدت إلى موت أكتر من 500,000,000 حيوان كان بيعيش في هذه الغابات، وخرجت عن سيطرة الدولة وما قدرتش تسيطر عليها. إزاي ممكن نستفيد من ده في الوضع الحالي اللي احنا بنعيشه من مواجهة جائحة الكوفيد 19؟ الدول حول العالم أخذت إجراءات صارمة بالغلق والعزل والحجر الصحي وتحديد السفر وتحديد وسائل المواصلات، وده أدى لاستخدام أقل للمواد البترولية، وكمان أدى لتقليل انبعاثات الكربون وتقليل النفايات اللي كانت بتنتج عن استخدام واحتراق الوقود في وسائل السفر المختلفة، زي ما أثبتت وكالة ناسا ووكالة الفضاء الأوروبية من انخفاض ملحوظ في نسبة تلوث الهواء بثاني أكسيد النيتروجين. وكمان على مستوى الصين، لما أجهزة الرصد البيئي كانت في السنوات الأخيرة بتقيس انخفاض ملحوظ في جودة الهواء في الصين، وده كان بيؤدي لانتشار أمراض الجهاز التنفسي، لكن دلوقتي حصل ارتفاع في جودة الهواء في الصين وقلة في انبعاثات الكربون وانبعاثات ثاني أكسيد الكربون بنسبة 25%، وده بعد إجراءات العزل والغلق اللي اتخذتها الدولة من يناير الماضي بعد أجازة رأس السنة في الصين. لو رجعنا لقصة المهندس المعماري اللي كان الوحيد اللي فكر في الإجراءات الفردية اللي ممكن تتخذ على مستوى الأفراد لمواجهة الكوارث الطبيعية، بينما كان كل الناس بيفكروا في الإجراءات اللي ممكن تتخذها الدول علشان تواجه الكوارث دي. على مستوانا احنا كأفراد، ايه الأفكار اللي احنا ممكن نوصل لها علشان نواجه جائحة الكوفيد 19؟ وايه الإجراءات اللي ممكن نتخذها ونتبعها علشان نحد من انتشاره؟ حاولوا تشركوا أولادكم وتشركوا طلابكم في التفكير علشان يقدروا يوصلوا لحلول مبدعة واقتراحات مبتكرة تساعدهم في إن هم يحلوا أزمات ومشاكل في العالم من حواليهم. منتظرين أفكاركم في التعليقات واقتراحاتكم واقتراحات أولادكم وطلابكم. شكرا جزيلا وإلى اللقاء. ودي كانت نهاية حلقتنا. عايزين نفكركم إن هيبقى في حلقة جمع كل آرائكم من خلال الفيديوهات اللي انتوا هتبعتوها لنا مجاوبين فيها على أسئلة 3. ايه أكتر حلقة عجبتكم؟ ايه أكتر تطبيق طبقتوه فعلا استفدتوا منه؟ اللي
انتوا مستنينه في الموسم الجديد من ماندي توك. اشوفكم في حلقة جديدة وماندي توك جديد.